بسم الله، السلام عليكم. اخوكم ابو عبد الله يحييكم. طبعا تقريرنا هذا اليوم مختلف عن التقرير السابقه، ليس عن رحله صيد او عن شوايه او عن اي رحله سفاري. ربما اكثركم شاهد المعرف حقي في منتدى وهو النداوي، ربما شاهد HZ2AF، وهذه هي الكول ساين حقتي اللي هي من هواة الراديو. والليله عندنا باذن الله احتفاليه بمناسبة نجاح عدد من الأخوة وحصولهم على الكول ساين في اختبار هواة الراديو، وإن شاء الله نسوي لقاءات مع أكثر الأخوان. وهذا طبعا أخونا بندر وبعض الأخوة هنا، وجزاكم الله خير خلوكم معنا. وطبعا القائمين على هذا الحفل كثير، وقد لا نذكرهم كلهم مرة واحدة، ولكن سنقوم بعمل لقاء معهم، وخلوكم معنا وحياكم الله. طبعا نشكر دائما الجندي المجهول هو اللي يكون خلف الكاميرا. نشكر اخونا محمد البشري، طبعا تطوع، ما ادري احنا زنقناه بالكاميرا لكن جزاه الله خير. الاسم طبعا حمدي القايد ابو رعد، مرخص فئة أولى. معنا اخونا ابو يزيد، وهو احد المنتسبين الجدد للهواة او للهواية، وإن شاء الله أنه حيحصل على إشارة قريب، وأعتقد أنه قدم على اجتزت الامتحان، اجتزت الاختبار. اختبرت اجتزت الامتحان الحمد لله الفترة الأخيرة. نعم. والأسبوع الجاي إن شاء الله كل سنة. ما أخذت الكل سنة ولكن نجحت الحمد لله، يعني نقول له مبروك. الله يبارك فيك. ألف مبروك. الله يبارك ألف مبروك. معنا أخونا بندر من الذين حصلوا على شارة الفئة الأولى قريبا، وكان حلم بالنسبة لك. نعم. أول شيء أبغى أعرف شعورك بعد ما حصلت على. أنا بالنسبة شعوري أول ما حصلت على ذا حسيت يعني كاني بدأت أفتر عن المراسلة، لكن أعتقد أنك أنت مختلف. نعم نعم. تفضل بندر. يعني كان شعور جميل جدا وفرحة ما توصف. طيب معانا أحد الهواة الذين حصلوا أيضا على شارة النداء الفئة الثانية قريبا. نعم. طيب تعرفنا إذا حبيت تعرف باسمك، أو إذا حبيت تقول الكول ساين على كيفك. طيب اخوك سمير الفايدي. نعم. ما عليك زاد ان شاء الله. ابو ممدوح عميد الشبكه، والله ولو في والله منهم اقدم منه، لكن عاد تبي تكبرني انت. هذا تكبير تكبير قدر، تكبير قدر، تكبير قدر، ولا انا حقدرك ما يحتاج. طبعا اول شيء الف مبروك حصولك على للجميع. الف مبروك للجميع. نعم. الف مبروك للجميع حصولهم على شارة النداء او رخصة من هيئة اتصالات تقنية المعلومات. نعم. اخونا ابو ممدوح. نعم. طبعا والله وجه كاميرا وعطني شعورك اول شيء بعد حصولك على الرخصة. افتخر في الجميع صراحه، واهنيهم صراحه الله انهم جمعوا ثنتين في واحده. اول شيء تكريم لاخواننا القدامى، ثاني شيء فرحه للناجحين، الحصول للناجحين. طيب تنصح الباقيين انهم يحصلون على نفس الرخصه؟ شيك اخونا ابو نمر سعد الدوسري. وابو نمر انت من الناس القديمين على جهاز الراديو صحيح؟ والله نعم صحيح. كم سنة؟ والله ايام بداية قناة النخبة. ايش حبك في الجهاز اكثر شيء؟ والله مشاركة الطيبين والالغاز نستفيد منها، والناس الكبار السن هذولا نستفيد منهم بس. الله يجزاه خير. ومعرفة وتعرفنا على الحوات الغانمة هي نعم. اكبر مكسب. اخونا الطيب، الطيب طيب رابغ. نعم. عميد شبكة رابغ. أنا فداك وفداهم. يزعل عليك ابو حميد لقينا عميد شبكة رابغ. لا ما يحتاج. انت وياه كلنا عينين براس. ناخذ بعضنا ان شاء الله. الله يجزاه خير. مرحبا سيدي. شرفت اخوانك يا ابو. ويبارك فيهم ويحفظهم ان شاء ربي، وجنا لك عنا فرحه. من الاصوات اللي دائما نسمعها على شبكة. والله اني اتشرف بوجودهم وبخدمتهم وبطيبهم. الله يجزاه خير. اي والله. من الناس اللي دائما توسع صدورنا وتونسنا بالسواليف والقصص الجميله حقيقه. نقدم ان شاء الله الطيب. ولو انك مرات تكررها يعني. لا قلبه ما يجرح وداي ماشي. يا سيدي. والله احنا عيال واخوانهم ان شاء الله. نقدم كلمه طيبه. انت نور الشبكه يا ابو توفيق. انا فداهم والله. حياك الله يجزاه خير. الله يجزاه خير. نقول العريس اخونا العريس ما شاء الله عليه. الجميع ان شاء الله. الله نقبلكم. الله يوفقك. احنا السابقون وانتم اللاحقون باذن الله ان شاء الله. اولا الف مبروك للجميع. الله يبارك. طبعا الليله فرحه جميع، ونبارك للجميع سواء اللي حصل على الرخصه او اللي مقدمين على الرخصه. الجميع ان شاء الله كسبان، بالجمعه الطيبه هذه الكل ان شاء الله انه كسبان ان شاء الله. طيب. مبروكين عليهم وان شاء الله وربنا يوفقهم
وهذه الجمعة ما في زيها. نداك على الجهاز برق الجنوب. برق الجنوب. الله لا يحرمنا منك يا برق. والله موجودكم. الله يجزاك خير. الله يجزاك خير. من الأخوة القدامى جدا القدامى أو أعمدة قناة النخبة، من أعمدة قناة النخبة، ومن محبين وشعراء محبين الكسرة، ومن شعراء الكسرة المميزين أخونا غالب الأحمدي. ممكن أكثرنا لو قلنا غالب الأحمدي ما يعرف غالب الأحمدي، لكن لو قلنا المرزم على راسي هناك. أبو تركي تفضل حبيبي. أعطيني أول شيء يعني. أول أمسي على الجميع بالخير، وأشكر القائمين على هذه المناسبة شكر جزيل يعني مني ومنكم جميعا اللي جمعونا بهالوجوه الطيبة النيرة التي نتشوق إلى رؤياها. أيضا من الأخوة الحاضرين أحمد سعد الثقفي والنعم مع النعم من الحقيقة من القدماء من عمداء الشبكة القديمة، وما زال إن شاء الله من عمداء الشبكة الحر. أبو راكان حياك الله يا أخي، أنت ما شاء الله من الأخوة اللي دائما نشيطين على الجهاز، نسمعك تقريبا يوميا. صحيح، طويلة في الجهاز على حساب أول كان المقناص. أيضا من ضمن الحضور وأخونا اللي تطوع بالتصوير الله يجزاه خير، وعرفنا أولا بنفسك أخونا. محمد طبعا، محمد البشري. محمد البشري. الله يحييك. الله يبقيك. أنت ما أنت من هواة لا والله ماني من هواة الرسم، لكن من محبين الاستماع يمكن. ممكن يعني حضورك الآن دعم أكيد إن شاء الله حتحبه. نعم. أنت من الناس اللي تستمع دائما عند أبو ممدوح. نعم ما شاء الله، ونعرف الوجيه الطيبة ذي باسمائها ما شاء الله، واليوم ما شاء الله تعرفنا عليهم بوجيههم. أيضا كذلك معنا في هذه الليلة المباركة هذه الوجيهة النيرة الطيبة الذين حضروا تشجيعا لإخوانهم الهواة، وكذلك لمباركة اللي حصلوا على إشارات النداء. عرفنا بنفسك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معك صالح الشمراني. والنعم أخوي صالح. الله يجزاك خير. طيب أخونا خالد الشمراني. خالد الشمراني ما شاء الله. والأخ الثاني محمد الشمراني. محمد الشمراني حياكم الله. الله يجزاكم خير. حضوركم طبعا تشجيع ودعم وجزاكم الله خير. أول شيء عرفنا بنفسك. أخوك ياسر المالكي. ياسر المالكي. النداء حقك كان والله أنا عاشق المعنى. عاشق المعنى. نعم. وراسي لي تقريبا 10 سنوات في جدة. ايش شعورك طيب بعد ما حصل إن شاء الله بتحصل على الشارع؟ والله الحمد لله شعوري طيب الحمد لله. شعورك بعد ما حصلت على الكل سعيد؟ والله الحمد لله يعني حقيقة أنا طبعا طلعت مرتين تقريبا للاختبار ما توفقت، طلعت المرة الثالثة. حقيقة سببت لي مشاكل طبعا المراسلة تعرف يعني بدون تصريح أو رخصة يكون فيها. نعم طبعا الأنظمة لازم نلتزم فيها، فإذا كان قال ممنوع قلنا سمعنا وطاعة، لكن بعد ما تحصل على الرخصة أكيد تشعر إنك مرتاح لأنك أنت الآن مع النظام وفي نعم في السليم على قولهم. نحمد الله يعني أكيد النظام اللي يطبق النظام ما ينخاف عليه طبعا، ونحمد الله وحصلنا على الرخصة والحمد لله رب بعدين الحمد لله حصلنا على رخصة هواة اللاسلكي. شعورك بعد حصولك على إشارة النداء؟ شعوري والله الحمد لله مرتاح. الله يجزاه خير. طبعا البندر أخونا معروف طبعا حتى عند الهواة مقناص الصقور، معي أحد القناصة كان وقلت له بندر، قال لي معروف عندنا بندر دائما يساعدنا بالصباح. والله بالنسبة للبعيد المدى تعرف الإنسان يحب إنه يعني يتطلع للأحسن ويتطلع للأبعد. من الأشياء اللي عجبتني فيك إن صناعة الأرايل جميل. وقليل يعني إحنا عندنا إنسان يعني يصنع شيء بنفسه، أكثرنا يشتري جاهز، ولكن إنك تصنع شيء وتستخدمه هذا في حد ذاته وينجح يعني يعطي نتيجة جيدة، هذا في حد ذاته أنا أعتبره نجاح كبير صراحة، قمة النجاح. أنت راسلتني مرة في ينبع وكان الإشارة مرة قوية يعني إحنا نقول دبل أوفر، سألتك بندر تراسلني بيش؟ قلت لي بجهاز دايركشن ريال دايركشن، بعدين قلت لي ترى أنا اللي مسويه أبو عبد الله. نعم. ما كيف يعني أبغاك تعطيني فكرة كيف حصلت على المعلومات؟ وهذا اللينتين مستنسخ من اللينتين ال 13 إليمنت الخاص اللي هو ياقي. نعم اللي هو ياقي من صنع شركة كوست كرافت. طبعا اللينتين هذا أنا استنسخته من نفس اللينتين بصناعة محلية وبإليمنتات
متوفرة لدينا في الأسواق. اللي وين جبت المعلومات؟ أنا حتى لو الحصل الذي تقول عليها الليمنتات أنا أسميها مواسير، والله ما أعرف أنت مصطلحات يا فندم. نعم. لكن أنا حتى لو حصلت عليها كيف أركبه يعني بالمقاسات هذه؟ يعني كيف يعني أوصل للنتيجة إنه 100%؟ أحسنت. أنا حقيقة ونظرا للإشكاليات هذه اللي في النماذج المكتوبة في النت أو المدونة في الكتب، اضطريت اشتري الانتينا هذا. اشتريت انتينا؟ نعم. جاهز أول شيء؟ نعم، اشتريت انتينا جاهز اللي هو 18 دبل بي 2 اللي هو جناحين زي ما يقال. جناحين ايوه. قيمته تقريبا 2800. نعم. يعني عندما يعني اشتريته في نعم اشتريته. اخذت المقاسات منه؟ المقاسات ولا ما يسمى بالبالون الخاص اللي هو يعني جزء مهم في الانتينا اللي هو البالون. فتحت العلب الخاصة او الحجرة الخاصة. نعم. فسجلت البيانات، سجلت بياناته تماما. فقمت باستخدام الانتينا هذا كنموذج انك تصنع زيه. نعم، فصنعت زيه وبعدين استغنيت عن الانتينا هذا الخاص بالشركة. فالآن أنا استخدم نفس الانتين اللي نعم، وصنعت منه أعداد كبيرة لمساعدة الهواة الناشئين أو مقابل مادي ولا؟ لا، بدون أي مقابل مادي، بل بالعكس. يعني كان فخر لي إني حقيقة نعم. بالنسبة لأخونا بندر أنا أعتقد إنه فخر لكل هواة الراديو، إنه يعني قليل إنك تجد إنسان يعني يصنع أريل بنفسه. قليل. أنا حقيقة شفت ناس حاولوا وكنت أقرأ لكن ما كانت تعطي النتائج اللي كان مرجو منهم. صرت أمتلك أجهزة خاصة بالفحص ومعايرة الانتينات والحمد لله، وهذه ساعدتني كثير جدا. نصيحة تقدمها لأخوانك الجدد اللي حصلوا على إشارة، سواء من اللي حصلوا على إشارة الفئة الأولى أو الفئة الثانية؟ أول شيء طبعا التقيد بأنظمة وتعليمات هيئة الاتصالات وتقنية المعلومات عشان تحصل على معلومات حتى تجتاز الاختبار. هل المعلومات هذه متاحة سهلة مثلا موجودة في مواقع؟ أنا أعرف موقع بعض المواقع مثل موقع مكشات موجود فيه تدخل تلقى كتاب حق دكتور نادر. أكيد. تلقى فيه بعض الأسئلة اللي مثلا كأنه اختبار تجريبي. أكيد والله. أنت من فين حصلت على المعلومات؟ قبل مجموعة مراجع دكتور نادر دكتور سامح ومعلومات برضو من المنتدى، نوعية الأسئلة. أي منتدى؟ اللي هو المنتدى اللاسلكي العرب. نعم. طيب تنصح باقي الأخوان أنهم يحصلون على الشارة؟ والله أكيد أنا أشجعهم وأتمنى وأهيب بالأخوة اللي ما حصلوا عليها وأنا أولهم إنه يسارع في الحصول عليها. واحنا دائما نشجع ترى هواة الراديو. منتدى هواة اللاسلكي العرب يعتبر مرجع في هذه الهواية. الحمد لله موجود. طيب ليش ما تسوون مثلا؟ وكان اولا نسمع الشباب كانوا يسوونها، اخونا الفيكتوري اللي والله نسيت نداه، كان على يجوا على قناة معينة ويبدأوا يتدارسوا مثلا الهواية أنظمتها، اللوائح التنظيمية وكان حقيقة من الأخوة اللي استفادوا من ذلك أيضا أخونا أبو ممدوح اللي حنسوي معاه لقاء الآن. أكيد. وأنا في نفس طبعا كنت موجود معاهم واستفدت فائدة كبيرة. تستمع منهم معلومات؟ نعم الاستماع طبعا الحمد لله استمعنا واستفدنا ونجحنا في نفس. والآن أنتم أيضا دوركم الآن تنقلون نفس المعلومات اللي حصلتوا عليها للناس اللي بعدكم اللي إن شاء الله حيكونوا مقدمين على الرخصة. إن شاء الله ما نقصر. الاستماع يعني أعتبره أنا في حد ذاته يعني شيء يعطي الهاوي خبرة. من الفوائد لهواة الراديو أن تعود الإنسان طلاقة في الكلام، يتعود أنه يعني ما يكون متردد هذا الكلام. تلاحظ أكثر الأخوان المراسلين عنده جرأة في الكلام لأنه متعود ليليا يراسل أو يتحدث في جهاز مع ناس وفي مواضيع مختلفة، فهذه طبعا يعطيهم طلاقة في الكلام. وتأيدني أبو؟ نعم أيدك يا أبو عبد الله. يا أبو عبد الله. طيب الله يجزاك خير أبو ركان، وألف مبروك ألف مبروك وإن شاء الله عقبال الجميع. وبالنسبة للغة الإنجليزية ما يحتاج يعني أنك تكون ملم باللغة الإنجليزية، يعني ملم كعالم. يعني يكفي مبادئ خاصة اللي هي مصطلحات الهواية. بصراحة هذه بادرة حلوة منهم، تكريم القدامى وحفل جمع اثنين في واحد. الله يجزاهم خير. الله يجزاهم خير جميعا. يستحقون الشكر صراحة. الله يجزاهم خير. يعني. وفي الحقيقة فرصة حلوة هذه ان نتجمع مع هالوجوه الطيبة. الله يعني يجزاهم خير يا أخي. الله جمعنا من غير ميعاد. كما لا يفوتني أن أهني زملائي اللي حصلوا على هذا التصريح. شكرا اللي جمعونا على هذا المستوى، التعارف باخواننا الاولين والقديمين، وما الرخصه اللي يعني عطيت لهم الا هي نظاميه، ونتمنى من الجميع ان ينالها. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله. نشكر اول شيء القائمين على هذا الحفل، ونبارك المرخصين
اللي رخصوا مؤخرا، ونؤيد ونشجع بقية الأخوة الهواة الغير مرخصين بأنهم تقدموا للتراخيص. أولا يشرفني أن أقف أمام الجميع نيابة عن أخواي القدامى من هواة المراسلة لهذه الأجهزة، وأتقدم بالشكر الجزيل لجميع الأخوة القائمين على هذه الحفلة الطيبة، وأهني جميع من حصل على التصاريح اللازمة لهذه المراسلة، وأهيب بجميع من ليس لديه تصريح وأنا أولهم أنه يسارع في الحصول على هذا التصريح، كما أهيب بإخواني الشباب المراسلين الجدد باتخاذ التصاريح اللازمة لهذه المراسلة. أقول من جديد بنيابة عن نفسي وعن كل من حضر، أشكر من قام بالحفل وأشكر من شرف الحفل، وندعو الإخوان المرخصين ما متواجدين معنا الآن أنهم ينضموا لهذا الملتقى تحت شعار اتحاد هواة الراديو أو سفراء عبر الأثير والفضاء. ارفع ستار الليل وانقض جديله لا تستريح الا بروس الطوايل. ارفع ستار الليل وانقض جديله لا تستريح الا بروس الطوايل. يا صاحبي ولو غدت مستحيله اشهر عليها سيف بيض الفعايل. ما ترتفع للعز نفس ذليله ولا تهب العليا عيال الحمايل. ارفع ستار الليل وانقض جديله لا تستريح الا بروس الطوايل. ارفع ستار الليل وانقض جديله لا تستريح الا بروس الطوايل. الحر يتعب لين ما تستوي له يلهث وراها لو بشتى الوسايل. جود عنان الوقت وبكل حيله واسلك طريق العارفين الاوائل. ارفع ستار الليل وانقض جديله لا تستريح الا بروس الطوايل. ارفع ستار الليل وانقض جديله لا تستريح الا بروس الطوايل. من لا يحوش المرجله عزتي له يابي يشوف من الزمان الهوايل. والعلم تسمو غايته والوسيله يشعل قناديلك لو الحظ مايل. ارفع ستار الليل وانقض جديله لا تستريح الا بروس الطوايل. ارفع ستار الليل وانقض جديله لا تستريح الا بروس الطوايل. ترى عمى عينا الظلام الفتيله ولا الجهل يعمي بعز القوايل. وان طاح راسك فوق كف بخيله قل ما تضيق الأرض بهل الجمايل. ارفع ستار الليل وانقض جديله لا تستريح إلا بروس الطوايل. ارفع ستار الليل وانقض جديله لا تستريح إلا بروس الطوايل. وادخل على اللي ما يضيع دخيله ملجاك لا شحت عليك البدايل. تلقى الفضايل في دروب الفضيلة وتلقى الفشيلة في دروب الفشايل. ارفع ستار الليل وانقض جديله لا تستريح إلا بروس الطوايل. ارفع ستار الليل وانقض جديله لا تستريح إلا بروس الطوايل. احيانا الناس تحببك في قبيله واحيانا شخص يكرهك في قبايل. احيانا الناس تحببك في قبيله واحيانا شخص يكرهك في قبايل. ارفع ستار الليل وانقض جديله لا تستريح إلا بروس الطوايل. ارفع ستار الليل وانقض جديله لا تستريح إلا بروس الطوايل. ارفع ستار الليل وانقض جديله لا تستريح إلا بروس الطوايل. ارفع ستار الليل وانقض جديله لا تستريح إلا بروس الطوايل. يا صاحبي ولو غدت مستحيله اشهر عليها سيف بيض الفعايل. ما ترتفع للعز نفس ذليله ولا تهب العليا عيال الحمايل. ارفع ستار الليل وانقض جديله لا تستريح إلا
بروس الطوايل ارفع ستار الليل وانقض جديله لا تستريح إلا بروس الطوايل. الحر يتعب لين ما تستوي له يلهث وراها لو بشتى الوسايل جود عنان الوقت وبكل حيلة واسلك طريق العارفين الأوائل. ارفع ستار الليل وانقض جديله لا تستريح إلا بروس الطوايل. ارفع ستار الليل وانقض جديله لا تستريح إلا بروس الطوايل. من لا يحوش المرجله عزتي له يابي يشوف من الزمان الهوايل والعلم تسمو غايته والوسيله يشعل قناديلك لو الحظ مايل. ارفع ستار الليل وانقض جديله لا تستريح إلا بروس الطوايل. ارفع ستار الليل وانقض جديله لا تستريح إلا بروس الطوايل. تارع معينا الظلام الفتيلة ولا الجهل يعمي بعز القوايل وانطاح راسك فوق كف بخيله قل ما تضيق الأرض بهل الجمايل. ارفع ستار الليل وانقض جديله لا تستريح إلا بروس الطوايل. ارفع ستار الليل وانقض جديله لا تستريح إلا بروس الطوايل. وادخل على اللي ما يضيع دخيله ملجاك لا شحت عليك البدايل تلقى الفضايل في دروب الفضيلة تلقى الفشيلة في دروب الفشايل. ارفع ستار الليل وانقض جديله لا تستريح إلا بروس الطوايل. ارفع ستار الليل وانقض جديله لا تستريح إلا بروس الطوايل. احيانا الناس تحببك في قبيله واحيانا شخص يكرهك في قبايل. احيانا الناس تحببك في قبيله واحيانا شخص يكرهك في قبايل. ارفع ستار الليل وانقض جديله لا تستريح إلا بروس الطوايل. ارفع ستار الليل وانقض جديله لا تستريح إلا بروس الطوايل. ارفع ستار الليل وانقض جديله لا تستريح إلا بروس الطوايل. ارفع ستار الليل وانقض جديله لا تستريح إلا بروس الطوايل. يا صاحبي ولو غدت مستحيله أشهر عليها سيف بيض الفعايل ما ترتفع للعز نفس ذليله ولا تهب العليا عيال الحمايل. ارفع ستار الليل وانقض جديله لا تستريح إلا بروس الطوايل. ارفع ستار الليل وانقض جديله لا تستريح إلا بروس الطوايل. الحر يتعب لين ما تستوي له يلهث وراها لو بشتى الوسايل جود عنان الوقت وبكل حيلة واسلك طريق العارفين الأوائل. ارفع ستار الليل وانقض جديله لا تستريح إلا بروس الطوايل. ارفع ستار الليل وانقض جديله لا تستريح إلا بروس الطوايل. من لا يحوش المرجله عزتي له يابي يشوف من الزمان الهوايل والعلم تسمو غايته والوسيله يشعل قناديلك لو الحظ مايل. ارفع ستار الليل وانقض جديله لا تستريح إلا بروس الطوايل. ارفع ستار الليل وانقض جديله لا تستريح إلا بروس الطوايل. تارع معينا الظلام الفتيلة ولا الجهل يعمي بعز القوايل وانطاح راسك فوق كف بخيله قل ما تضيق الأرض بهل الجمايل. ارفع ستار الليل وانقض جديله لا تستريح إلا بروس الطوايل. ارفع ستار الليل وانقض جديله لا تستريح إلا بروس الطوايل. وادخل على اللي ما يضيع دخيله ملجاك لا شحت عليك البدايل تلقى الفضايل في دروب الفضيلة وتلقى الفشيلة في دروب الفشايل. ارفع ستار الليل وانقض جديله لا تستريح إلا بروس الطوايل. ارفع ستار الليل وانقض جديله لا تستريح إلا
بروس الطوايل. أحيان ناس تحببك في قبيلة وأحيان شخص يكرهك في قبايل. أحيان ناس تحببك في قبيلة وأحيان شخص يكرهك في قبايل. ارفع ستار الليل وانقض جديله لا تستريح إلا بروس الطوايل. ارفع ستار الليل وانقض جديله طبعا مثل ما سمعنا من اخونا ابو سمير الماذا من اكثر ارفع ستار الليل وانقض جديله لا تستريح الا بروس الطوايل. ارفع ستار الليل وانقض جديله لا تستريح الا بروس الطوايل.